وأمره وفاديشه وحضره شرير أمين. أحبائي، نحن في يومنا الثاني من الأفراح اللي عم نعيشها في أبرشية كندا بقدوم نيافة الحبر الجليل الأخ الحبيب المطران مار تيموثاوس موسى الشمالي مطران أبرشية دير المكتب، ويرافقه الآباء الكهنة الأب الخوري أبرام والأب القس يعقوب والأب القس بولس. زرعوا الفرحة في قلوبنا بقدوم. أهلا وسهلا صاحب النيافة، نحن نشكر قدومكم فيما بيننا وتباركونا في هذا اليوم بالقداس الإلهي وبركة الكلمة المقدسة، ولقائكم أيضا مع هذا الشعب المبارك اللي عدد كبير منه هو أيضا من أبرشيتك العامرة. فصاحب النيافة اليوم هو حقيقة بين شعبه الذين كانوا في وقت من الأوقات في العراق، واليوم بسبب ظروف الحياة أنهم موجودين في المهجر، فله منا كل المحبة، وباسمي وباسم مجلس الكنيسة وكاهن الكنيسة الأب مجد عبوش وهذا الشعب المبارك نقول لك أهلا وسهلا سيدنا في كنيسة مار بهنان المباركة العزيزة. أحبائي، عندما نتكلم عن الناس اللي يكون عندهم أرواح متضعة نحن نكون نجرح اتضاعا، وسيدنا موسى من الناس الطيبين اللي لا يشعر أحد بردته الأسقفية، وهذا يجعل أن تكون له رتبة أسقفية عظيمة بحيث أنه متواضع وطيب ويحب الناس، ودائما حيث محل يجعل فرحة وابتسامة موجودة بينهم. وحال حال الأخوة أصحاب النيافة اللي انوجدوا في ظروف صعبة في العراق، فوجودا بين الشعب هناك وبهدوء اللي يتمتع فيه يجعل أيضا طمأنينة رغم الأوضاع والظروف الصعبة اللي عم يعانوها ما تبقى من شعبنا موجود في أبرشية مار بهنان. سيدنا صاحب النيافة، نكرر شكرنا ونكرر ترحيبنا لك في هذه الكنيسة المباركة. نسأل ربنا وإلهنا يسوع المسيح أن يطيل عمرك ويبارك أيضا في العمل الرسولي اللي تعمله في أبرشيتك، الاهتمام في قطيع المسيح مع الآباء الكهنة اللي دائما يشمرون عن ساعة الهمة ويخدمون هذا القطيع اللي في هذا الوقت بأمس الحاجة إلى هذه الخدمة. نسأل أن تباركونا بكلمة من نيافتكم. باركوا. شمال روح قاديشة حاضر وشرير آمين. سيدي صاحب النيافة سيدنا مار أثناسيوس هي باهي جزء الاحترام، حقيقة اليوم غامرتنا سعادة مضافة نتيجة تواجدكم معنا في كل خطواتنا في هذه الأبرشية العامرة بخدمتكم وبتعبكم الكبير الذي يبين هذا التعب حضور جماهيري غفير في كل كنائسكم سواء كان في كنيسة مار رسوم أو مار بهنان. نشكر أيضا استقبالكم الأبوي بحفاظة، مو بس إلي أنا ضعيف وإنما الكهنة الذين رافقوني في هذه الرحلة. أشكر تعبكم وجهودكم من أجل الكل، من أجل خدمتكم لهذه الأبرشية الزاهرة. نتمنى من رب يسوع أن يطيل عمركم لخدمة كنيسة المسيح أينما كنتم وأينما كانت. وأيضا أشكر المجالس الملية اللي يخدمون هذا الشعب الكريم بكل إخلاص، وأيضا أنتم أيها الشعب المؤمن الرب يقويكم ويمنحكم الصحة والعافية في بلاد الغربة.
الحقيقة الرب يسوع في إنجيل اليوم كان يحكي عن الضيقات والدخول من الباب الضيق. في موضع آخر قال: من أراد أن يأتي ورائي فلينكر بنفسه ويحمل صليبه ويتبعني. وهذا نوع من الضيقات التي تنتاب المؤمن المسيحي نتيجة تبعيته للمسيح. العالم اليوم يقدم كما تعلمون خيارات كثيرة، من تحقيق طموحات، من تعزيز الذات، من مشجعات جسدية. الرب يسوع لم يقدم لأتباعه غير الموت والصليب. أحد الأشخاص قال: عندما يدعو الرب يسوع أحدا فإنه يدعوه للموت. كل دعوة من الرب يسوع لأي مسيحي لكي يتبعه نتيجة هذه الدعوة هي الموت. الرسول بطرس قال له: يا رب، قد تركنا كل شيء وتبعناك، فماذا يكون لنا في هذا العالم من طموحات، من تعزيز ذات، من مشجعات جسدية؟ قال له الرب يسوع: في العالم سيكون لكم ضيق، تساقون أمام ملاك وملوك من أجل اسمي، وأيضا قال لهم: مملكتي ليست من هذا العالم. يوسف البار كمثال على ذلك ومريم العذراء لم يكن لديهم أدنى فكرة عما ستؤول إليه أمورهم بسبب تربيتهم للرب يسوع. اضطر حقيقة يوسف كان عنده أحلام مستقبلية أن يكبر معمل الإجارة، ولكنه في ليلة من الليالي ظهر له ملاك الرب وقال له: قم واحمل الصبي واذهب مع أمه إلى مصر. الحقيقة كل الطموحات، كل الأحلام المستقبلية انتهت بحلم بسيط من قبل ملاك الرب، فقام يوسف ومريم وتركا كل شيء وذهبا إلى مصر. وهذه أيضا كانت حالة المسيحيين من أهل الموصل وسهل نينوى، تركوا كل شيء من أجل فضل إيمانهم بالرب يسوع. كما قال الرسول بولس: حسبت كل شيء نفاية لكي أربح المسيح. أيضا تشوفوا دعوات المسيح اللي كان مثلا من دعا متى العشار بعد أن كان عنده وظيفة مربحة وأيضا دخل إضافي إلى دخل اللي كان يمتلكه، بقبول تحدي الرب يسوع عندما قال له: قم اتبعني، يقول: فقام وترك كل شيء وتبعه. أحد الأشخاص قال: لم يأتي الرب يسوع ليجعل الحياة سهلة، بل أتى ليجعل الإنسان عظيما. فكل إنسان يتبع الرب يسوع لا يتصور أنه في يوم من الأيام راح يكون مرتاح وراح يكون صافي الذهن، وإنما هناك دائما الألم والمشكلة والضيق نتيجة تبعيته للرب يسوع. أحد الأشخاص عندما فسر عبارة يحمل صليبه قال: مو الإنسان فقط يشعر أو يحس بنكران الذات أو إماتة الجسد، بل أن يقول مع الرسول بولس: لأنه من أجلك نمات كل النهار، لأنه من أجلك نمات كل النهار. وهذا الإماتة هي إماتة حقيقية، كما قيل: قد حسبنا مثل غنم للذبح. تبعية الرب يسوع شأنها أيضا في حياة الرسل. نشوف الحقيقة الرسول بطرس اللي كان مملوء بالزهو وكان مملوء بالغرور، لما الرب يسوع الحقيقة قال له أنه راح وسلم إلى رؤساء الكهنة وراح تشكون فيا، فقال له: يشك الجميع فأنا لا أشك. روح الانكسار نتيجة الغرور اللي كان يمتلكه بطرس نشوف في حياته بعد قيامة الرب يسوع، وبعد أن شاف المقعد اللي كان موجود عند باب الجميل أو الحسن الذي يقال له. بعد ما شاف المقعد كان معه أيضا يوحنا الرسول. بعد ما شاف المقعد وقام المقعد، الناس بقوا ينظرون لبطرس ويوحنا كأنهم آلهة.
الرسول بطرس أشكل لماذا تشخصون إلينا كأننا بقوتنا جعلنا هذا يمشي؟ وقال باسم يسوع الناصري للمقعد أقول لك يا قوم. حقيقة الرب يسوع لما نشوف هالشكل الإنسان منكسر في حياته نتيجة الأخطاء اللي وقع فيها رسول بطرس قبل موت الرب يسوع على الصليب، أكيد راح يجعل منه أداة عظيمة، وهالأداة تكون عن طريق إجراء الكثير من المعجزات. ودائما الانكسار في حياة الإنسان هو ضروري حتى يقدر يتبع الرب يسوع، أو ما نسميه الخضوع. أيضا نحن نعتبر الخضوع أو الاستسلام هي من العلامات السلبية في حياة المؤمن. الحقيقة الخضوع والاستسلام هي عملية جراحية يجريها الرب يسوع في قلب الإنسان عندما يسلم الإنسان ذاته إلى الله. المريض أو الطبيب ما يقدر يجري أي عملية جراحية للمريض إذا ما يخضع المريض للطبيب أو إذا ما يستسلم حتى يقوم الطبيب بإجراء هذه العملية. كذلك العمليات الروحية التي يجريها الرب يسوع للإنسان تخضع لخضوع الإنسان نفسه إلى الطبيب الشافي يسوع المسيح. الحقيقة دائما العمليات الروحية يقوم فيها الرب يسوع بعد الخضوع بأنه يكسر مواضع القسوة والعناد والكبرياء والحسد والشهوات في قلب هذا الإنسان. بعد ما يكسر هالأشياء السلبية اللي تمنع الإنسان من رؤية الله في حياته، نشوف راح الإنسان كأنه يستعيد عافيته الروحية وصحته ثانية. الانكسار والخضوع أيضا ضروري للإنسان لكي يتبع الرب يسوع. نشوف الرسول بولس يقول: إن أردت أن أفتخر فسأفتخر بأمور ضعف. لا يوجد إنسان في هذه الحياة يفتخر بضعفاته الشخصية أمام الآخرين. نحن دائما نعتبر ونعتقد أن الضعفات الشخصية هي معوقات بل مثبطات في حياة الإنسان، بس الحقيقة الإنسان يعترف بضعفاته الشخصية أمام الرب رأسا يرفعه. ولهذا في موضوع آخر شغل الرسول بولس: اختار الله جهال العالم، اختار الله ضعفاء العالم، اختار الله أدنياء العالم والمزدرى بهم لكي لا يفتخر كل ذي جسد أمامهم. فتشوفون دائما حسابات الله بمثل حساباتنا. نحن نختار الأقوياء، نحن نختار العظماء، نحن نختار أصحاب الجاه والمال، نحن نختار أصحاب السلطة والمراكز، ولكن الرب يسوع دائما فكره مو مثل الفكر البشري. ولهذا قرأت مرة عن المهاتما غاندي لما قال شعبه: أعرف قدرتكم على القيام بأعمال عظيمة، ولكن أروني الآن قدرتكم على القيام بأعمال صغيرة. حتى يشوف الرب يسوع دائما كان فكره نحو الأشياء الصغيرة، القطيع الصغير أو الخروف الصغير، الخميرة الصغيرة، حبة الخردل، الماء بارد، الباب وغيرها. فنحن حقيقة موعظتنا لهذا اليوم أنه دائما لا نعتبر أن تبعيتنا للرب يسوع هي في مكاسب شخصية أو جسدية في هذا العالم، وإنما اللي يتبع الرب يسوع عليه أن يدفع ثمن هذه التبعية، والنعمة تكون مع جميعكم. آمين.